اللهم لك الحمد بأنك أنت الله. اللهم لك الحمد بأنك أنت الرحمن. اللهم لك الحمد بأنك أنت الرحيم. اللهم لك الحمد بأنك أنت الكريم. وصل على سيدنا محمد المختار وعلى آله وأصحابه الأخيار صلى الله عليه وسلم ورضوان الله عليهم أجمعين. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا ورزقا حلالا طيبا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت ومغفرة ورحمة بعد الموت والعفو عند الحساب والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أظل هذه السنة القابلة باليمن والإيمان والسلامة والإسلام والتوفيق لما تحب وترضاه. ربي وربك الله. يا الله أنت الكريم، أكرم لنا يا أكرم الأكرمين. يا الله أنت الرحمن أنت الرحيم، ارحم لنا يا أرحم الراحمين. يا منزل البركات أنزل بركاتنا. يا منزل البركات يا شافي الأمراض اشفي أمراضنا. يا غافر الذنوب اغفر ذنوبنا يا خير الغافرين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. يا حي يا قيوم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الطول والإنعام. या बारी ताला हम पर अपना रहम करम फरमा। या बारी ताला पिछला साल जैसे तैसे गुजरा, ए मालिक मौला आने वाले साल को हमारे लिए अमनो सलामती की अलामत बना दे, हमारे लिए खुशियों का, रहमतों का, बरकतों का जरिया बना दे। या इलाहुल आलमीन, पिछले साल जो हम गलतियां कर बैठे मौला अब हमें उन गलतियों से इज्तिनाब करने की तौफीक अता फरमा।